واش اخوت دير بحال هاد ال dégradé هادي بطريقة سهله؟ تبع معايا الفيديو حتى الاخر. اول حاجة كنهزو tondeuse صغيرة وكنخدمو، ولكن ماشي بهاد الطريقة الاخوان. الخدمة ديال ال tondeuse الصغيرة الصحيحة هي هادي، ديما كنديرو الصبع من الفوق وكنخدمو باش داك الخط يتطراسا بهاد الطريقة الاخوان. من بعد كنهزو الموس وكنحيدو داك الزغب التحتاني كاع. من بعد ما سالينا بالموس الاخوان كنهزو ال tondeuse ديال ال finition وكنفينيو داك تحت مزيان. كاين بزاف ديال الطرق الاخوان، ولكن بانت لي الطريقة هي السهلة. المهم كنهزو الواحد وكنخطفو، كندير واحد السميطه تكون فيها واحد السنتيم ما نفوتوهاش الاخوان. ومع الخطيف ديما الخطيف الاخوان، كنقلبوا الواحد كنضربوا بالواحد تنهرسو داك الخط الفوقاني. دابا غادي نديرو ال zéro ونص تاع الخوت وبالخطيف كنضربوها بالجنب ديال ال tondeuse. ملي نكملو تنضربو واحد الخط تخلي لينا ديك الواحد، ملي تنقلبوها تنحيدو بالجوج صغيرة. دابا بقى لينا هاد الخط هذا، داك الكحوليه الخوت تنحيدوه بهاد الطريقة هادي. صافي الخوت، ملي تنحيدو داك الخط اللي بقى تما تطلع لنا ال dégradé بحال هكا الخوت.